بالفيديو السابق شرحنا على تقفيل المسام. شوف تقفيل المسام، مع علما المسدس اللي استخدمته اني يعني مستخدم لسنوات طويلة، مثل ما نقول تعبان، بس شوف شلون طلعته. اما اذا جديد يختلف، وبدون المسدس بدون فلتر اشتغلته، فلترت خارجي بدون فلتر داخلي، لكن الشغل تبدا تشوف. هاي سر من اسرار تقفيل المسام، تطلع شغل فد شي يخبل. شوف بعد تقفيل المسام، شوف الشغل، شوف الترتيب. طبعا لون off white، لمعة ونعومة مو طبيعية. هذا سر من اسرار تقفيل المسام. تقدر تتابع الفيديو السابق اللي شرحت به اني وتتعلم من عنده. اهم شيء قلنا الحافات، شوف شلون تعرف الحافات تكون مسيل عندك، هاي الحافة تكون مسيل عندك. سر من اسرار تقفيل المسام، يطلع لك شغل ابداعي. اهم شيء عندك النعومه والتلميع، التنعيم وتقفيل المسام، هو يطلع لك هيك شغل. ان شاء الله فادتكم المعلومة اللي بالفيديو السابق وهذا الفيديو، ولا تنسون تترحمون الوالدين.